حفلة في دبي. حفلة في دبي صح؟ صح. وحفلة بكون عبارة عن costume party، يعني كل حد يلبس costume، ملابس، حد يكون butterfly، حد fairy، بتشوفين mermaid. ايوه وايد اشياء. قومي خلينا نشوف fairy، نشوف ملابسك. لفي. wow، لفي. يلا نصير دبي في ال party، تسوين dance. ليش؟ ليش لا؟ نسوي. okay بتسوين dance. يحرك ورا شوي. ايوه يتحرك. يلا let's go. Okay let's go. Hi guys, good morning. خيرنا نروح pool. الحين بتغيرون ملابسكم وبنروح ال pool. Pool. شوفي، يلا نروح ال pool. في دبدوب. ايوه في دبدوب. دبدوب حلو. يلا نغير ملابس ونروح pool. دبدوب كبير. صح. يلا let's go. وقت دبدوب. Let's go. Let's go. Let's go. Guys, خلينا ملابس نروح العاب. ايوه وين سلامة؟ نايمة. سلامة نايمة. أساتير خليتيني انام، حشوف ما تقوم. ايوه الحين ما تقوم سلامة. يلا حمد خلي سلامة في السيارة وانت بتروحين تلعبين؟ يلا عاد يلا نسير ماما شوفي. ندور parking. هلا. شوفي ذي نفس كريم ايس كريم. صح. هنيك شوفيها. صح. الحين تشوفي انت تعبانة عشان كل يوم تاكلين ايس كريم ايس كريم ايس كريم صح؟ ماما شفتيني كنا نايمة؟ ايوه انت كنتي نايمة بعد صح؟ شوفي احنا قمته. ايوه صح بعد ما شاء الله. بس انا ما بنوم نوم نوم نوم. يلا خلي سلامة تقوم عشان تصير تلعبون. يلا يلا سلام. يلا.